خلصت الصيفية حلت شتي. أنا ما كتير بحب الشتوية، وقعدتنا صارت حتما شتوية. اشتقنا لهالأجواء وهالشتاء وصوت الرعد. بس بعد كل نهاية في بداية على الأكيد. وأنا دايما بقول never give up. الحياة حلوة، ال positivity الرائعة. كثير انبسطنا بوجودك. موسم بيبدأ بضحكة برقصة وغنية. إن شاء الله العالم العربي عامر بالفرح والموسيقى. أنت بطلة، أنت قوية. بس حالي من العيلة وقت أجي. شرفتينا. أهلا وسهلا. نصرخ بأعلى صوت. محمسة لحلقة اليوم. يلا yes. نحب الحياة للموت. بقول للناس دائما حبوا حالكم. I love you. نزرع فرح، نحصد نجاح. I'm preparing my new collection. We are so proud of you. وتشتي محبة. شو ما بيصدر من العالم أنت بتحبيه. شرفتونا من الاثنين للجمعة 6 المساء بتوقيت السعودية على قناة ألفا اليوم. للاشتراك زوروا موقعنا alfatv.com أو اتصل على الأرقام التالية. ألفا، قنوات الأسرة العربية.